السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين والمشاهدات، إن شاء الله في فيديو النهاردة هنكمل سلسلة البنادق الهوائية. احنا كنا بدأنا واتكلمنا أول حاجة عن البنادق يانا الألمانية، تاني حاجة اتكلمنا عن بنادق النويكا الأسبانية. النهاردة هنتكلم عن بنادق فايوخ الألمانية، وأنا وجهة نظري إن فايوخ الألمانية هي أقوى شركة لتصنيع البنادق الهوائية، بل هي في وجهة نظري هي رقم واحد في العالم، ويأتي بعديها ديانا. لو هتتكلم على القوة، لو هتتكلم عن المتانة، لو هتتكلم على الخامات الممتازة، فهي شركة فايوخ الألمانية. طيب احنا أول نوع هنتكلم عنه، هنتكلم على البندقية فايوخ 95 ليكسوس 95 ليكسوس. أولا البندقية دي هي جيدة جدا، ويعني وزنها خفيف نوعا ما، والدبشك بتاعها يا جماعة هو من خشب الزان، الدبشك بتاعها من خشب الزان، وفيها نشان أمامي وخلفي، والنشان الأمامي قابل للتغيير، يعني في أشكال مختلفة للنشان الأمامي ممكن تغيرها. النشان الخلفي قابل للتعديل، وهو على 4 درجات، على 4 درجات مختلفة. كذلك هتلاقي ان الامان تلقائي، هتلاقي ان الزناد نفسه قابل للتعديل على مرحلتين، وطبعا الزناد ده اللي هو المشهور ريكورد، طبعا ده زناد مشهور في العالم. الدبشك زي ما قلت من خشب الزان، وهتلاقوا ان مكان المقبض والساعد للبندقية هتلاقوهم دايما كالمعتاد منقوشين بنقوش. النقوش دي عشان تساعدك في ان انت تمسك البندقية كويس. كذلك هتلاقي كمان ان الدبشك فيها وسائد، الوسائد دي عشان تسند عليها الخد بتاعك، وكذلك في اللي هو اللوح المطاطي الخلفي اللي هو مضاد للارتدادات، ده طبعا من المطاط ده علشان يحمي جسمك من الارتدادات والصدمات للبندقية. لما هنيجي نشوف هنا المواصفات بتاع البندقية، طبعا السرعة بتاعتها يا جماعة هي في عيارين، في 4.5 مللي و5.5 مللي. السرعة بتاعتها في 4.5 مللي 290 متر في الثانية، في 5.5 مللي 230 متر في الثانية. طبعا العيار زي ما قلنا 4.5 مللي و5.5 مللي، وزنها 3 كيلو و400. يا جماعة الفايوخ هتلاقي دايما ان الاوزانها تقيلة، يعني البندقية تقيلة علشان الخامات اللي بتستخدمها خامات ممتازة جدا. طبعا الوزن 3 كيلو و400 جرام، الطول الاجمالي 107 سنتي، طول الماسوره 41 سم. طبعا آلية الإطلاق اللي هي سبرينج يعني سوسته. احنا قلنا ان في 3 انواع لآلية الإطلاق، في سبرينج سوسته، في جاز بيستون اللي هو غاز النيتروجين، في اللي هو PCB اللي هو الهواء المشحون مسبقا. الصناعة طبعا ألماني. طبعا المخزن هي طبقة واحدة. طبعا الأمان زي ما انا قلت هو أمان أوتوماتيك تلقائي. السعر بتاعها 438 دولار. يا جماعة السعر ده في بلدها، يعني انت لو في دولة من الدول العربية في الغالب هتضرب السعر ده في 2، او لو في مصر هتضربه في 3 ممكن. دي البندقية الأولى. نيجي للبندقية الثانية اللي بعد كده، هي بندقية فايوخ 85 فايوخ 85. البندقية دي يا جماعة هي من أنجح بنادق السوسته. أولا دبشك خشبي من الزان، بالإضافة طبعا الوسائد اللي هي على الجانبين علشان الخد عشان تسند عليها، بالإضافة للوح المطاطي المضاد للارتدادات، وطبعا الأمان كالمعتاد طبعا أمان تلقائي. الزناد قابل للتعديل على مرحلتين. في نشان امامي، طبعا النشان الامامي قابل للتغيير. النشان الخلفي دقيق جدا وقابل للتعديل على 4 درجات. وزن البندقية دي خفيف مقارنة ببنادق الفايوخ، وهو يعد كمان يا جماعة البندقية دي فيها حاجة مهمة جدا، ان الزنات هنا يعد من افضل مجاميع الزنات في بنادق السبرينج في العالم، بنادق السوسته. طب ايه بقى العيوب اللي ظهرت في البندقية دي؟ من عيوب البندقية دي اللي ظهرت فيها هو ظهور بعض المشاكل في الماسوره، يعني الماسوره من الداخل مع كتر الاستخدام بتتجرح من جوه، والسوسته بتضعف بسرعه. طبعا في ناس علشان يحلوا مشكله السوسته بيركب سوسته ديانا مع بعض التعديلات طبعا، بس انا ما ارجحش. طبعا هي طبعا كل بندقيه اهم حاجه تكون بالسوسته بتاعتها. طب نشوف ايه هي المواصفات بتاعه البندقيه الفايوخ 85. اولا هي عيارين 4.5 مللي و5.5 مللي، نفس الكلام. السرعه مع
4.5 مللي 290 متر في الثانية، مع 5.5 مللي 230 متر في الثانية. وزنها 3500 جرام يعني 3 كيلو ونص. طولها اطول من البندقية اللي فاتت 116 سم. طول الماسورة 50 سم. طبعا آلية الاطلاق سبرينج اللي سوستا، صناعة الماني. المخزن طبعا هي طلقة واحدة. الامان اوتوماتيك، سعرها $392. طيب نشوف البندقية اللي بعد كده يا جماعة. طبعا البندقية اللي بعد كده هي الفايوخ 80 الفايوخ 80. طبعا البندقية دي يا جماعة ربما تكون من افضل البنادق الهوائية المتاحة، وتصنف دايما هذه البندقية على انها فرس رهان. بسبب ايه بقى؟ بسبب اولا تصميمها القوي، ودقة البندقية الممتازة، وسوستتها ذات الكفاءة العالية جدا. الكفاءة بتاعت السوستة استثنائية يا جماعة، وقوة اختراق قوية جدا على مسافات بعيدة. يعني البندقية دي متميزة في الاصابات بعيدة المسافات. طبعا فيها كالمعتاد فيها نشان امامي تلقائي. طبعا النشان الامامي ده قابل للتغيير، وزناد، وفي نشان خلفي كمان، والزناد قابل للتعديل على مرحلتين. وطبعا الزناد ده نوع ريكورد، وفي امان طبعا تلقائي، والدبشك من خشب الزان. ولو لاحظتوا هنا هتلاقوا ان المقبض عليه النقوش عشان تساعد في المسكه. كمان هتلاقوا فيه اللي هي الوسائد اللي هي الخدود اللي من ورا المرتفعه دي، وكمان اللوح المطاطي المضاد للصدمات. نشوف طيب المواصفات بتاع البندقيه دي. اولا هي عيارين 4.5 مللي و5.5 مللي. السرعه بتاعتها في 4.5 مللي 295 متر في الثانيه، ب 5.5 مللي 245 متر في الثانيه. الوزن بتاعها 4 كيلو، تقيله شويه. الطول بتاعها 115 سم طويله. طول الماسوره 50 سم. طبعا آلية الاطلاق للسبرينج السوسته يعني. الصناعه الماني. سعه المخزن هي طلقه واحده. الامان فيها تلقائي اللي هو اوتوماتيك، سعرها 500. نشوف يا جماعه البندقيه اللي بعد كده. طبعا هي بندقيه فايوخ 98 فايوخ 98. طبعا هذه البندقيه هي مصممه خصيصا للصيد بالمنظار. اولا البندقيه دي ما فيهاش لا نشان امامي ولا نشان خلفي، لذلك انت ما عندكش اختيار، انت لازم تشتري سكوب، لازم تشتري منظار. طبعا هي متوازنه وسلسه في التصويب ودقيقه جدا. وكمان البندقيه دي مجهزه بزناد قابل للتعديل، طبعا نوع ريكورد المشهور جدا، والامان تلقائي. الدبشك من خشب الزان طبعا منقوش كالمعتاد على الساعد، وقبضه البندقيه، وبه وسادتين، ولوح مطاطي لامتصاص الصدمات. وكمان هتلاحظوا حاجه، ان اللوح المطاطي هو قابل للتعديل، قابل للتعديل فوق وتحت وعلى الجناب. وكمان الوساده اللي هي للخد قابله للتعديل، ممكن ترفعها او ممكن تنزلها. طيب نشوف مواصفات البندقيه دي. اولا هي عيارين 4.5 مللي و5.5 مللي. سرعتها في 4.5 مللي 285 متر في الثانيه، في 5.5 مللي 225 متر في الثانيه. الوزن بتاعها 3 كيلو ونص. الطول بتاعها 105 سم معقوله. الماسوره 31 سم، ماسوره قصيره. آلية الاطلاق سبرينج سوستا، الصناعه الماني. سعه المخزن هي طلقه واحده. الامان اوتوماتيك، سعرها $640. نشوف البندقيه اللي بعد كده يا جماعه. طبعا البندقيه اللي بعد كده اللي هي فايوخ 77 سبيشال اديشن. طبعا دي سبيشال اديشن يعني حاجه مخصوص. طبعا البندقيه دي تعتبر تحفه فنيه. البندقيه دي تعتبر تحفه فنيه رائعه. اولا ماسوره ثابته، لكن هنا نظام التعمير عباره عن عتله سفليه. وتمتاز هذه البندقيه بالدقه العاليه جدا، وهي افضل اختيار للصيد على مسافات بعيده مع حد ادنى من الاهتزاز. يعني اولا هي ممتازه في الاصابات البعيده، الاهتزاز فيها اقل. طبعا فيها نشان امامي، لكن هي ما فيهاش نشان خلفي، لذلك انت لازم تستخدم سكوب منظار. وطبعا الامان فيها تلقائي كالمعتاد في بنادق فايوخ، وزناد قابل للتعديل اللي هو ريكورد. الدبشك طبعا انيق جدا ورائع، وطبعا هو مغلف بالالوان البني والاخضر والاسود. طبعا قبضه البندقيه وساعد البندقيه مزخرفتين برضو، وهناك وسائد للخد ولوح مطاطي للامتصاص الصدمات. طيب نشوف مواصفات البندقيه دي اللي هي الفايوخ 77 طبعا البندقيه دي هي عيارين 4.5 مللي و5.5 مللي. السرعه بتاعتها في 4.5 مللي 285 متر، في 5.5 مللي 225 متر. الوزن بتاعها تقيله 4 كيلو و300 جرام. طبعا هنا تقيله، ودي يعني عيب من عيوب البندقيه دي ان هي تقيله. الطول الاجمالي 112 سم، طول الماسوره 47 سم. آلية الاطلاق سبرينج، الصناعه الماني. سعه المخزن طلقه واحده. الامان اوتوماتيك، سعرها $520. نشوف البندقيه اللي بعد كده. طبعا البندقيه اللي بعد كده اللي هي فايوخ 77 كي.
يبقى احنا البندقية اللي فاتت هي فايوخ 77، والبندقية دي يا جماعة هي فايوخ 77 كي. طبعا المواصفات هتبقى شبه نفس مواصفات البندقية الماضية، نفس الكلام. طبعا هنا الاختلاف في لون الدبشك. طبعا هنا الدبشك من خشب الزان الممتاز. طبعا دبشك جميل جدا، دقيق جدا. هتلاقي فيه اللوح المطاطي الخلفي، هتلاقي فيه الوسائد اللي هي علشان تسند عليها، هتلاقي طبعا المقبض والساعد للبندقية مزخرفين كالمعتاد علشان تساعدك انت تمسك البندقية بطريقة كويسة. هتلاقي هنا طبعا عتلة سفلية، في نشان امامي لكن مفيش نشان خلفي، لذلك لازم تستخدم سكوب. والامان تلقائي، والزينات طبعا ده قابل للتعديل على مرحلتين، وهو من نوع ريكورد المشهور جدا. طب نشوف المواصفات. هي تقريبا هتبقى نفس المواصفات الموديل اللي فاتت، لان هو نفس الموديل لكن في انماط مختلفة يعني. طبعا عيارين 4.5 مللي و5.5 مللي، السرعة 285 متر ل 4.5 مللي، و225 متر 5.5 مللي، الوزن 4 كيلو. طبعا هنا اقل في الوزن، يبقى هنا الاختلاف اقل في الوزن. الطول 102 سم اقل في الطول. طول الماسورة 37 سم. آلية الاطلاق سبرينج اللي هي سوسته، الصناعة الماني. سعة المخزن طلقة واحدة. الامان اوتوماتيك. السعر $545. نشوف الموديل اللي بعد كده. طبعا الموديل اللي هنتكلم عنها دلوقتي هي فايوخ 97 بلاك لاين ستيل، فايوخ 97. طبعا البندقية دي زي ما انتم شايفين هي جميلة جدا. اولا هو الدبشك من الفايبر الاسود، هنا الدبشك مش خشب. طبعا هنا في عتلة، نظام عتلة سفلية، مفيش لا نشان امامي ولا نشان خلفي، لذلك انت مجبر انت لازم تستخدم سكوب منظار. طبعا لو شفت الماسورة ستانلس، يعني حاجة كده فخامة، يعني فخامة كده، يعني حاجة تحفة، يعني جميلة جدا. طبعا دقة التصنيع. طبعا الزينات على مرحلتين قابل للتعديل. كذلك الامان تلقائي. والدبشك كمان، بص اولا الدبشك فيه اللي هو الوسادة اللي هي الخد، وفي كمان اللوح المطاطي الماص للارتداد. وكمان بص الماسكة كمان، ان هي الماسكة بتساعدك انت تمسك البندقية بطريقة اقصى جمالا واقصى سهولة. بس هي مشكلة البندقية انت هنا لازم تستخدم منظار، لازم، يعني مفيش اي اختيار. طيب نشوف هنا الامكانية بتاع البندقية دي. اولا هي فيها عيار 4.5 مللي و5.5 مللي. السرعة في 4.5 هي 285 متر، وفي 5.5 225 متر. وزنها 4 كيلو 200 جرام، تقيلة شوية. طولها 101.5 سم. الماسورة قصيرة 30 سم. آلية الاطلاق سبرينج سوسته، صناعة الماني. سعة المخزن هي طلقة واحدة. الامان طبعا زي ما قلت اوتوماتيك تلقائي. السعر $640. طبعا السعر هنا غالي علشان الخامات المستخدمة في صناعة البندقية. طب نيجي للبندقية اللي بعد كده. البندقية اللي بعد كده يا جماعة هي نفس العائلة، هي فايوخ 97 كي تي. طبعا البندقية هنا طبعا هي تحفة، يعني البندقية دي تعد تحفة فنية. اولا دبشك رائع من خشب الزان، شكل وتصميم جديد. طبعا في اللوح المطاطي اللي هو الماص للصدمات، في الوسادتين على وسادة على كل جانب علشان خاطر الخد. طبعا الدبشك طريقة المسكة طبعا فيها سهولة اكثر وتمكن. كذلك هتلاقي المقبض والساعد طبعا عليهم النقوش عشان يسهل المسكة وما تنزلقش البندقية من ايديك. طبعا عتلة زي ما قلنا في البندقية اللي قبلها اللي هي نفس الموديل، نمط مختلف. هي عتلة سفلية، لذلك انت مجبر ان انت لازم تستخدم سكوب منظار. طبعا الزينات قابل للتعديل على مرحلتين، وهو من نوع ريكورد، والامان تلقائي. طيب نشوف هنا طبعا مواصفات البندقية دي. هي اولا عيارين 4.5 مللي و5.5 مللي. السرعة بتاعتها مع 4.5 مللي 285 متر في الثانية، مع 5.5 مللي 225 متر في الثانية. وزنها 4 كيلو 300 جرام، تقيلة. طولها 103 سم، قصيرة. الماسورة 30 سم، طبعا ماسورة قصيرة جدا. آلية الإطلاق سبرينج، احنا قلنا السبرينج يعني سوسته، الصناعة ألماني. سعة المخزن طلقة واحدة. الأمان أوتوماتيك. السعر بتاعها يا جماعة $680. طبعا السعر بتاعها غالي لأن الدبشك طبعا من خشب الزان، وهو تحفة فنية، وده من الأشياء اللي زودت في سعر البندقية دي. البندقية اللي بعد كده يا جماعة هي البندقية الفايوخ 90، الفايوخ 90. وركزوا قوي في البندقية دي، لأن البندقية دي يا جماعة هي تعتبر
بحق فخر بنادق الفايوخ، وفي نفس الوقت تعرضت لظلم شديد من مستخدميها. ليه بقى؟ لان هم ما تعاملوش مع البندقية بالطريقة الصحيحة. اولا لان البندقية دي يا جماعة هي البندقية الوحيدة في بنادق الفايوخ اللي هي بنظام الجاز ام سيستم اللي هو نيتو بيستم، يعني نظام بدل السوستة عبارة عن أنبوب مليء بغاز النيتروجين، وده بيحل محل السوستة وهو اللي بيدخل في البيستم. طبعا هي أولا البندقية دي لا تشحن إلا مرة واحدة بس طول العمر، والبندقية دي تختلف عن كل مثيلاتها من بنادق الجاز سيستم. ليه بقى؟ لأن نظامها قابل للصيانة. البنادق التانية غير قابلة للصيانة، لكن النظام الجاز رام سيستم في هذه البندقية الوحيد القابل للصيانة. النظام ده اصلا هو ايه بقى؟ هو صناعة شركة اللي هي سيوبن، دي شركة انجليزية، وشركة فايوخ اخذت حق الانتفاع لهذا النظام من هذه الشركة الانجليزية واستخدمته في صناعة هذه البندقية. اولا من مميزات البندقية دي اولا ان هي سهلة الاستخدام، هي طبعا سهلة الاستخدام، اولا قليلة الارتداد مما يزيد من دقة البندقية. طبعا الزناد بتاعها قابل للتعديل على مرحلتين، والنوع الزناد ده اسمه إليت، نوع إليت مشهور جدا، وامان تلقائي، وفي نشان امامي قابل للتغيير ونشان خلفي قابل للتعديل، والدبشك طبعا من خشب الزان مع وسائد طبعا ولوح مطاطي ماص للصدمات. دي بندقية الفايوخ 90. نشوف بقى مواصفات البندقية دي. طبعا البندقية دي يا جماعة تيجي في عيار 4.5 مللي و5.5 مللي. السرعة بتاعتها بقى لاحظوا هنا السرعة في 4.5 مللي 330 متر في الثانية، في 5.5 مللي 255 متر في الثانية. وزنها 4 كيلو، طولها 115 سنتي، طول الماسورة 50 سنتي. آلية الإطلاق احنا في كل البنادق اللي فاتت قلنا ايه؟ آلية الإطلاق سبرينج، لكن هنا آلية الإطلاق اللي هي نيتو بيستم اللي هو جاز رام تكنولوجي. الصناعة ألماني، سعة المخزن طلقة واحدة، الأمان أوتوماتيك، سعرها $650. البندقية اللي بعد كده يا جماعة هي بندقية فايوخ 35 اي، فايوخ 35 اي. طبعا هذه البندقية تستمر هذه البندقية الكلاسيك في وضع المعايير التي يتم من خلالها الحكم على الأسلحة الأخرى، لأن هي بندقية رائعة التصميم، الفينش بتاعها ممتاز، طبعا سمعتها ممتازة من حيث ايه بقى؟ من حيث الدقة والقوة، ومجهزة بزناد اللي هو نظام ريكورد المشهور عالميا، طبعا قابل للتعديل. طبعا هنا كسر الماسورة يا جماعة، لما نيجي نكسر الماسورة في حاجة مميزة جدا في البندقية دي، ان في زي مفتاح كده، مفتاح من خلاله تدوس الاول وتكسر الماسورة. طبعا الامان تلقائي، والزناد زي ما قلنا هو قابل للتعديل. طبعا للاسف هي ما فيهاش لا نشان امامي ولا نشان خلفي، لذلك انت مجبر ان انت تستخدم سكوب. هنا يا جماعه الدبشك الخشب، خلي بالكم الدبشك خشب من خشب الجوز مش الزان، من خشب الجوز. طبعا في الخدود، في طبعا المقبض طبعا مزخرف، في كمان اللي هو اللوحه المطاطيه اللي هي الماصه للصدمات. وطبعا البندقيه هي يعني تعتبر تحفه فنيه. نشوف بقى المواصفات بقى بتاعتها بقى. اولا مواصفات البندقيه دي هي في عيارين 4.5 مللي و5.5 مللي. السرعه بتاعتها 240 متر في الثانيه لل 4.5 مللي، 175 متر في الثانيه لل 5.5 مللي. وزنها 3 كيلو 800 جرام، طولها 111 سنتي، الماسوره بتاعتها 47 سنتي. آلية الاطلاق سبرينج سوستا، الصناعه الماني، طلقه واحده، الامان بتاعها زي ما قلنا تلقائي اوتوماتيك، السعر $510. نشوف البندقيه اللي بعد كده يا جماعه هي فايوخ 57، فايوخ 57. طبعا البندقيه دي ذات تصميم حديث، دقيقه جدا، وذات عتله سفليه. طبعا هنا لما بتكسر ليها نظام غريب شويه. انت هنا لما بتكسر العتله السفليه اللي بيحصل ايه بقى؟ بيطلع بيت المقذوفه، بتطلع حاجه كده لفوق، بيت المقذوفه، بحط فيه المقذوفه بتاعتي واضغط عليه للاسفل وانزله تاني. طبعا هي ذات امان تلقائي، الزنات ممتاز وقابل للتعديل على مرحلتين، في نشان امامي لكن مفيش نشان خلفي، لذلك انت هنا مجبر مع البندقيه دي انت لازم تستخدم سكوب. الدبشك طبعا من خشب الزان، في وسائد للخد على كل جانب، بالاضافه الى اللوحه المطاطيه اللي هي طبعا موجوده في كل البنادق فايوخ اللي هي الماصه
للصدمات والارتدادات. نشوف بقى مواصفات البندقيه دي. اولا هي في 4.5 مللي و5.5 مللي، سرعتها في 4.5 مللي 245 متر في الثانيه، في 5.5 مللي 180 متر في الثانيه. الوزن 3 كيلو 200 جرام، وزنها خفيف جدا. الطول 102 سم، طول الماسوره 36 سم، آلية الاطلاق سبرينج، صناعه الماني، المخزن طلقه واحده، الامان اوتوماتيك، والسعر $500. نشوف يا جماعه البندقيه اللي بعد كده. البندقيه اللي بعد كده هي فايروخ 50 اس، فايروخ 50 اس. طبعا هذه البندقيه هي بندقيه رياضيه وتدريبيه ايضا، بتستخدم في التدريبات، متوسطه في الثقل، يعني لا تقيله ولا خفيفه، متوسطه، ثابته، مناسبه لجميع انواع الترفيه وجميع افراد الاسره كذلك. اولا السوسته بتاعتها قويه جدا ودقيقه جدا، امان تلقائي، نشان امامي قابل للتغيير، وكمان نشان خلفي قابل للتعديل على 4 درجات. الدبشك طبعا من خشب الزان، وطبعا كالمعتاد النقوش الموجوده على المقبض وساعد البندقيه، وكذلك هتلاقي الخد على كل جانب، بالاضافه الى اللوح المؤخره المطاطي الماص للصدمات. نشوف طيب مواصفات البندقيه دي. اولا هي عيارين 4.5 مللي و5.5 مللي، السرعه في 4.5 مللي 245 متر في الثانيه، 5.5 مللي 180 متر في الثانيه، الوزن 3 كيلو و100 جرام. دي اخف بندقيه يا جماعه فايروخ لحد دلوقتي. طول الاجمالي 103 سم، طول الماسوره 39.5 سم، آلية الاطلاق سبرينج، الصناعه الماني، سعه المخزن طلقه واحده، الامان اوتوماتيك، السعر $340. نشوف بقى اخر بندقيه يا جماعه عندي. اخر بندقيه هي فايروخ 30 اس، فايروخ 30 اس. طبعا البندقيه دي يا جماعه تعد بندقيه هوائيه متفوقه وخفيفه وذات اتزان عالي ودقه ممتازه، وتصلح لاستخدام جميع افراد العائله. الدبشك بتاعها يا جماعه من خشب الزان، طبعا مريح في المسكه، المقبض والساعد برضو عليهم النقوش الخشنه للمساعده في مسك البندقيه، في طبعا خدين مرتفعين لراحه خد بتاع الشخص اللي هو بيسند، وفي نهايه الدبشك طبعا يوجد اللوح المطاطي لامتصاص الارتدادات. طبعا النشان الامامي مثبت بصاموله وهو قابل للتغيير، ممكن تغير شكل النشان حوالي 4 اشكال او 5 اشكال. في نشان خلفي على 4 درجات. طبعا على جسد السلاح نفسه، دي بقى الفرق يا جماعه بين بنادق الديانه وبنادق الفايروخ. هنا على جسد السلاح نفسه هتلاقي فيه ايه بقى؟ هتلاقي فتحات عميقه لتثبيت المنظار، دي اعمق من الفتحات اللي موجوده على الديانه. والامان طبعا تلقائي، زائد نشان قابل للتعديل على مرحلتين. والبندقيه دي يا جماعه ليست قويه، يعني طاقتها حوالي 8 جول، ومع الضعف بتاعها لكن لها مزايا. ايه هي المزايا بتاع البندقيه دي؟ اولا هي سهله الكسر، سهله الاستخدام، قليله الارتداد، مما يزيد في الدقه ويحافظ على المنظار، وطبعا طويله العمر زي جميع البنادق الفايروخ، بنادق طويله العمر لمتانه المواد الخام المستخدمه في صناعتها. وطبعا في منها النوع الثاني اللي هو الاسود اللي هو من الفايبر ده، دي طبعا كاتم، ودي برضه هو زي ما قلنا في انماطيه من الفايروخ وكده. اما عن مواصفات البندقيه دي يا جماعه، فالعيار هي بتيجي عيارين 4.5 مللي و5.5 مللي، السرعه في 4.5 مللي 190 متر في الثانيه، 5.5 مللي 130 متر في الثانيه، الوزن 2500 جرام، 2 كيلو ونص، طبعا ممتازه وخفيفه. الطول 98.5 سم، قصيره. طول الماسوره 39.5 سم، آلية الاطلاق سبرينج، الصناعه الماني، سعة المخزن طلقة واحدة، الأمان أوتوماتيك، والسعر بتاعها $291. يا جماعة احنا نكون إن شاء الله انتهينا من الحلقة الثالثة في سلسلة البنادق الهوائية، واتكلمنا فيها عن البنادق الفايروخ. طبعا في ملاحظة في البنادق الفايروخ إن هي أغلى من البنادق الديانة، بل هي تعد لحد دلوقتي أغلى بنادق هوائية. طبعا هي الخامات المستخدمة ممتازة جدا، قوية جدا، والبنادق دي يعني بنادق ينصح باستخدامها للجميع. وأتمنى ان الفيديو النهارده لو عجبكم، اتمنى ان انتوا تعملوا شير للفيديو علشان يشوفوا اكبر عدد من الناس، تعملوا لايك وتشتركوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.